شسمج؟ رهف. اسمج حلو، احلى من اسمي. هاي شنو بس تضحكين؟ هاي شنو؟ تحبك. شو تقولين عني دائما؟ ايه جا اتابعك واحبك. تابعيني وتحبيني؟ ايه. ولو شوية. هواي. خلاص شوية. لا والله. ها شفتيني شلون حبابة و cute، عفتهم ما اسولف وياك؟ ها استاهل مو؟ إيه. شنو هذا اللمع؟ من يحط لك مكياج؟ هاي عمتي جربتها علي. مو قالت ليش تحطين مكياج؟ يعني عمتي جربتها عليك، اشتريته جديد؟ اي. شفتي حلو لو مو حلو؟ يعني زين. لا حلو حلو. انت يا مواليد؟ انا 2009. حبيبي ولا مبين اكبر عيني باي خدود. هاي الخديدات مبينة اكبر. زين 2009 يا صف؟ 4 ثاني. ثاني متوسط؟ اي. اي زين، شاطرة لو كسلانه؟ زين زين زين. كأنك فاطمة، مقبول. رهب شاطرة؟ اليوم طلعت الاولى. شاطرة صدق؟ ما شاء الله عمري الشاطر، بدوى للشاطر. بالثالث اكو عندكم علوم مو؟ ايه. تقرون انت مدرسه اهليه ولا حكومية؟ حكومية. حكومية، يمكن ما تقرون العلوم بالانجليزي؟ لا. يعني الزهرة وهاي ما حافظها بالانجليزي مو؟ لا لا. اي بعدهم بالمدارس الاهلية يحفظوهم بالانجليزي، ابني بقدك. ابني بقدك. يعني انا ماما، يعني ترى ما عبالك.